السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى ان اموركم كلها تكون على خير وبخير ان شاء الله يا ربي. توحشكم بزاف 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 بزاف. المهم ما تجيوش عليا دابا العطله والصيف والصفر والخدمه وبريباراسيون. المهم ما تديوش عليا بزاف حيت كنصور لي فيديو سوا. عرفتي راه شنقول لكم سالي هاد البيريود وغنحط لكم واحد لي كوليس تشوفوا شنو مدوزين عليا خوتي. عاد اكتشفت بانه فاش كنكون دايره لايف كنكون طالقه ال 4 جي في الزنقه كندخل كيتاكتيفا الويفي ديريكتومون. دونك اون فوا كيتاكتيفا الويفي ديريكتومون كتبقى 3 جي هكاك. الوغ فاش كنجي ندير معكم لايف انا في بالي بان الويفي ماكتيفي، الويفي كاين خدامه به، كيمشيو هما كيطفيو لي الويفي كنبقى خدامه غير بلا كونيكسيون وكتبان لكم الصوره عوجه. هادشي راه عاد وراوه لي ديرنييرمون وشي كوارث كنصورو كنمشي نعس كيمشيو مسحوهم. المهم واحد الروبينه بوحديتها ان شاء الله غير دين ساليو غادي هذا نحط لكم لي كويس. دابا ما حد هما كايناش حدايا خلوني نصور لكم هيكونوا حدايا ما بقيتش عندي حتى شي حاجه حيت سوا كيمسحوهم لي سوا كيقطعوا لكم هذا الويفي. المهم كيديروا لي واحد الكوارث. عندي واحد الخوت هي عطاوهم شي واحد الله يحفظهم ليا. المهم دابا واحد السيد ديال ليا عافاك راه حنايا مثلا في كونكور دانسا باغ اكزومبل هكا. لا انا ما نعرفش ما نفهمش شنو هاد الشيء، راه ما نعرفش نخرجوا بالفرنسي. دونك بغيت هاد النهار نعطيكم لي تيرم اللي تحتاجوهم اللي غتخدموا بهم ان شاء الله في الشيمي. انا غنبدا لكم بالشيمي. دونك هنايا عندي لي بروف الشيمي ها هو. الوغ كو انا غادي نعطيكم لي تيرم اللي تقدروا تحتاجوهم في الشيمي لي بالفرنسي و العرب سي بون. دونك انا ما لقيتش هذاك الفيكساتور اللي شريت. المهم شدو في يدي. يلا خصكم تعرفوا اول حاجه بانها التيرم اللي كيتحط دائما هي طاقه الربط. طاقه الربط اللي هو لينيرجي دو ليزون. لينيرجي يلا نوطيو معايا دو ليزون. هذا بوغ الناس اللي عندهم باك عربيه صافي. الطاقه المحرره كنعيطوا لها لينيرجي ليبيري. نتوما راه كتعرفوا الفرق بيناتهم، كنظن بانكم كتعرفوا الفرق بيناتهم راه باين. ليبيري صافي. كنتمنى انكم ما نكونش غلطت في شي كتابه في شي تاع شي وداك الوشيعه. خلاص راه ديما كنقول لكم بوبين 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 بوبين. دونك لا بوبين عندكم الجزء الصاعد للتوتر. هذا تاعم كنلقاو في الانسا دائما. الجزء الصاعد في التوتر هو ليش لون مونطون. هذه او صافي. عندكم سقوط حر هذه كتحط في الانسا كذلك. سقوط حر انا كنقول لكم على الانسا شنو هدوزو لي تيرم ديال الانسا حيت اصلا الميديسين نتوما الا كنتو عربيه كتدفعوا بانكم اختيار عربيه. سقوط حر هو شوت ليبري شوت ليبر جو ميكسكوز شوت ليبر سقوط حر. مميزات خصكم تعرفوا بان مميزات متجهات السرعه شنو كنعيطوا لهم. دابا نكون كنهضر بالعربيه حاولوا انكم ترجموهم غير بينكم بيناتكم. مميزات كاركتيرستيك متجهات فيكتور والسرعه هي لا فيتيس. دونك كاركتيرستيك دو فيكتور فيتيس كتبوها هنا. كاركتيرستيك دو فيكتور فيتيس. الناس اللي قالوا لي على لينسا 2017 نكملها راني كملتها في داك دارت لايف في هذا في الانستا ما اونغيستريتوش ما درت له حتى شي حاجه. الا بغيتوني نعاودو معكم راني نعاودو معكم ان شاء الله. خلاص اس في تي نكملها معكم غير خوتي ما يكونوش هنا باش نصيفطكم لا فيديو. مميزات متجهات السرعه. عندك المعادله الزمنيه خلاص خصكم تكونوا عارفينها. المعادله الزمنيه سي ليكواسيون اورير. او هكا اش ا هكا اورير سي بون. خلاص المعادله الزمنيه خصكم تعرفوا واحد المعادله مهمه جدا هي المعادله الزمنيه هذه y هي موان جي سور 2 في 0 كاري كوسينوس او كاري ديال الفا
x au carré plus x tangente alpha plus y0. هادي خصكم تكونوا ضابطينها، هادي ضروريه ومهمه بزاف بزاف بزاف، حيت كتحط دائما في الانسا، وهذه هي تخرج جميع الاسئله، وسورتو ديال الكونكور ديال الانسا كيحطوا داك التمارين التساقط كيتعاود كل عام. دونك خصكم تكونوا ضابطين لهادي وتكونوا كتعرفوا تخرجوهم. حتى عشان قلت لكم الكونكور ديال الانسا 2017 مهم بزاف. دونك المعادله الزمنيه كيعطيونا في الشيمي تبيانه اصطلاحيه. يعني انها شيما هي تبيانه اصطلاحيه، هي كونفونسيونيل. دونك شيما كونفونسيونيل راسب هو سي ان ديبو، راسب ابيض راسب احمر راسب سي ان ديبو، راه ديبو وصدع ديبو. كان خارج تفاعل ديما كتلقاو في لو كونكور، خارج تفاعل هو كوسيون دو لا رياكسيون، كوسيون هادي دو لا رياكسيون. اش تترجم؟ المهم انا شديت الترجم. يلا خارج تفاعل قلنا هو كوسيون دو لا رياكسيون. شنو واحد اخر كيعطيوكم مثلا الى قال لكم النوع الكيميائي المهيمن، نوع كيميائي مهيمن كنقولوا لها سي ليسبيس بريدومينانت. بقينا هنا ما عرفتش فين داروا هذيك اللي شريت عاد باش ما نبقاش نتبوجا، ما عرفتش فين هي بريدومينانت. الى قلت لكم مثلا الجداء الايوني، الجداء الايوني راه لو برودوي ايونيك. جداء سي لو برودوي ايونيك. هادي راه الاو هنا انا كنكتبها هكا، كتبت الاطباء وخلاص. جداء الايوني عندكم المردود خلاص كتعرفوه، دونك كنرمزوا له بالار سي لو روندمون. لو روندمون خلاص كيقول لك مثلا الجزء المغمور في شي حاجه. دونك الجزء المغمور من الصفيحه ولا من كذا، الجزء المغمور سي لا بارتي ايميرجي، لا بارتي ايميرجي. سي بون. كميه الكهرباء خلاص كتعرفوها كاملين، كميه الكهرباء دونك الكميه سي لا كونتيتي، الكهرباء الالكتريسيتي، دونك لا كونتيتي ديليكتريسيتي. ما تقولوش بان هذه كتحمق علينا كتبقى ترجمهم هكا، هذه هي الترجمه ديالهم في فرونسي. ما تقولوش باني غير كنجيب كلمه من هنا وكلمه من هنا ونجيبهم لهيه. ما فهمتش شنو قلت هذه الجمله صراحه. سي لا كونتيتي ديليكتريسيتي. خلاص كيقول لكم الحفاز هو الكاتاليزور. وعافاكم فكروني في لي كومونتير ندير لكم الدور ديال الحفاز والدور ديال داك تسخين برتيداد وداك ماشي الخفاش سميتو شي حاجه يا ربي شي حاجه خفان بحال هكا. المهم هادو خصكم تكونوا عارفين الادوار ديالهم ثلاثه. فكروني في لي كومونتير ندير لكم فيديو عليهم. دونك عندكم الحفاز، عندكم الدقيقه سي لا بارتيكول، عندكم نظيره سي سون دي زيزوتوب، عندكم